حاليا انا موجود على الطريق الدائري الاقليمي في مدخل العاصمه الاداريه الجديده. اللي ظاهر في الصوره ده مدينه الفنون والثقافه، ظاهره من على الطريق الدائري الاقليمي ده دار الاوبرا، وعلى ايدينا اليمين منطقه الاعمال المركزيه والبرج الايقوني. طبعا زي ما حضراتكم شايفين كده اعمال الزراعه واللاندسكيب بدات تظهر على الطريق. الطريق اللي قدام حضراتكم ده كده محور بن زايد الشمالي. لو احنا حبينا نروح من على محور بن زايد الشمالي او ندخل العاصمه الاداريه من على محور بن زايد الشمالي، بندخل من هنا كده من تحت الكوبري ونطلع نكمل عند فندق الماسة. طب لو احنا حبينا نروح عند الكاتدرائيه او منطقه الار 7 باذن الله تعالى بنكمل. ده كده مسار المونوريل قدام حضراتكم من على الطريق الدائري الاقليمي. فاحنا هنكمل باذن الله تعالى، وهندخل من على محور بن زايد الجنوبي بحيث ان احنا ندخل عند كاتدرائيه ميلاد المسيح. لو احنا حابين نروح عند فندق الماسة او الداون تاون بندخل من هنا من على محور بن زايد الشمالي. طيب احنا هنروح عند الكاتدرائية هنطلع من على محور بن زايد الجنوبي، المحور اللي لسه هيجي قدام حضراتكم بإذن الله تعالى. طبعا المكان ده اللي احنا ماشيين فيه في قلب العاصمة الإدارية، هو مكان مسار النهر الأخضر اللي بيتوسط المسافة بين محور بن زايد الشمالي ومحور بن زايد الجنوبي. وبالتأكيد زي ما حضراتكم عارفين منطقة الأعمال المركزية موجودة في قلب النهر الأخضر، هي وكومباوند سيليا طلعت مصطفى وكومباوند جوهرة العاصمة. دول 3 كومباوندات موجودين في قلب منطقة النهر الأخضر في المسار اللي احنا ماشيين في قلبه دلوقتي. احنا في ظهرنا طبعا محور بن زايد الشمالي، وقدام حضراتكم ده كده محور بن زايد الجنوبي هيودينا على عند كاتدرائية ميلاد المسيح وكومباوند سيليا طلعت مصطفى ومنطقة المستثمرين. هناخد من هناك يمين عشان نروح الحي السكني ار 7 بناء على طلب عدد كبير من السادة متابعين قناة المهندسين الوطنيين. الناس ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب لقناتنا لو انت اول مرة تتابعنا. ده كده الجامعة الألمانية قدام منطقة الأعمال المركزية. ده كده الكابلات الضغط العالي اللي بتكلم فيها، مشوهة المنظر أو مش أحسن حاجة. وبرضو بتمنى إن الرصيف الأسفلت هنا الأسفلت ياخد طبقة أسفلت نهائية، والتخطيط بتاع الطريق يكون أحسن بخطوط واضحة أحسن من كده يعني. ده طبعا بنتمناه الفترة الجاية. احنا عارفين ان ده مش آخر حاجة في العمل، يعني لسه هيكون في شغل تاني بإذن الله في المكان ده كده. ده كده محور بن زايد الجنوبي، وبدأ يظهر على ايدينا الشمال كومباوند جوهرة العاصمة، وعلى ايدينا اليمين منطقة الاكسبو سيتي. طبعا الناس اللي متابعينا على قناتنا من زمان عارفين ان ده كده كان فيه تبة عالية خالص، تبة حجر اتكسرت خالص. المنطقة اللي على ايدينا اليمين دي هتبقى ارض معارض، منطقة معارض كبيرة جدا موجودة في العاصمة الإدارية الجديدة. يبقى كده على ايدينا الشمال كومباوند جوهرة العاصمة، وعلى ايدينا اليمين اكسبو سيتي. وامامنا على طول لو كملنا في نفس المسار هنروح على كاتدرائية ميلاد المسيح وكومباوند سيليا ومنطقة المستثمرين. حبينا نروح على الداون تاون ومنطقة الوزارات والحي المال حي البنوك هناخد شمال. حبينا نروح الحي السكني ار 7 هناخد يمين من الميدان اللي جاي قدام حضراتكم دلوقتي، هيظهر دلوقتي في الصورة. برضو كومباوند جوهرة العاصمة نتمنى ان هو يتم طرحه، لان ناس كتيرة جدا بتسألنا عليه وعلى الاسعار بتاعته، وطبعا لسه ما انطرحش. ان شاء الله لو جت اي بيانات او اي معلومات عنه باذن الله هنذكرها في الفيديوهات بتاعتنا. كده قدام حضراتكم مسار القطار الكهربائي وكاتدرائية ميلاد المسيح. هناخد يمين عشان نروح الحي السكني ار 7 باذن الله تعالى. والفترة اللي جاية الناس تتابعنا علشان هنعمل جولات على جميع الكومباوندات في قلب الحي السكني ار 7. اي نعم الطرق هناك مش ممهدة ومش احسن حاجة، بس باذن الله تعالى هنكمل جولاتنا الاسبوع ده كله في الحي السكني ار 7.